راح ابدا انا باثنين لان ما مجربتهن، وخلينا نشوف شنو لازم. نسيت شلون اسويهن. بس رفعي واحدة بعدين ثانية من جواها. ها شلون؟ ها هيك like this؟ بس مو بهالوقت، لازم واحد قصدك بعدين flip؟ ثانية. واحد بعدين ثانية. وبعدين إيه؟ بعدين شو اسوي بالثانية؟ Like this. شو والله اسوي مرة ثانية؟ هيك بعدين هيك. يما صعبة ها، يعني لازم تدوريها. Wow، شلون هاي؟ شلون؟ هيك بعدين هيك هيك هي like بس this. هاي ما قاعد تشمريها. ها لازم شو هذا ما السالفة؟ اول شيء هاي بعدين هاي. هاي to across like this side. So you go here and then من تنزل تشمرها على السريع وتمشي الثانية. بس هي مو you're This. Flip يما. This if you want، هذا أول شيء هيجي هيجي. Okay، خلينا نجرب. هيجي هيجي، ها هيجي وهيجي like this. مو بس مو نفسها. هي شلون؟ Like this. Yeah. Guys، انا اثنين ما قاعدة اقدر اسوي، شلون لازم ثلاثة؟ خلينا نجرب. بس قاعد تشمرين. ما اعرف. لا لا، شنو؟ هاي تسوي هنا ثلاثة. راح تراويكم اختي تعرف هاي، اعتبر اختي انا سويته. يلا راويهم. Wow wow، هسه احنا خلصنا كل المهارات اللي لازم نسويها، بس اكو واحد شفته يقول صعب، مو اي واحد يقدر يسويها. خلينا نشوف نقدر نسويها لو لا. بعد جيبي صبعك هيجي، ولازم واحدة يعني clockwise وواحدة anti-clockwise، يعني واحدة ويا الساعة وواحدة عكس عقارب الساعة. نفس الوقت. اي نفس الوقت. خلينا نشوف نقدر نسوي. Okay. سويتها سهلة. هذا ما اقدر اسويها. أف أف. شنو؟ لا wait. لا شنو هاك سهلة. لا بعد اثنيناتك قاعد اسوي، قاعد اسوي عكس. اي قاعد اسوي العكس اثنيناتهن، واحدة عكس وواحدة ويا. شلون يعني؟ اي يعني واحدة هيجي واحدة بعد واحدة هيجي واحدة هيجي. اي غلط، لا مو هيجي. دا اقول شو سويتيها؟